عربية لغتي وفصحى، والأمر لا يحتاج شرحا. عربية لغتي وفصحى، والأمر لا يحتاج شرحا. ألقت بها الأحكام ليلا، فإذا هي الأيام صبحا. الله خط بها كتابا للبرية ليس يمحى. ألقت بها الأحكام ليلا، فإذا هي الأيام صبحا. نجاح الفرد في الحياة العملية. شك، كلمة الشك عندنا شكان. الشك بكاف، كاف كلمة، بكاف كلمة. شك يشك بكاف كلمة، معناه ارتياب. بكاف كلمة، شك بكاف كلمة معناه الارتياب والاغترار، والارتياب، ومعناه أيضا التردد، ومعناه أيضا التذبذب. ولكن شك بقاف قرشد، بقاف قرشد معناه الكسر، ومعناه الصدع أيضا، ومعناه الفرقة. ولكن هذه الكلمة في أصل الوضع كما نقل الرازي، إمام رازي في تفسيره، ناقلا عن إمام نبيل في اللغة والتفسير، وهو أبو الحسن أحمد نسابوري نسميه، ويعلمه العلماء باسم الواحدي، مفسر كبير وهو لغوي شهير. الواحدي هو لغوي شهير، وهو أستاذ ثعالبي الذي اشتهر بكتابه، ثعالبي الذي اشتهر بكتابه فقه اللغة، أستاذه، هذا هو أستاذه. هو يقول الشك في أصل الوضع هو ضم الشيء إلى الشيء، ضم بعض الشيء إلى بعض الشيء. في أصل الوضع في اللغة الشك بكاف كلمة معناه ضم الشيء، بعض الشيء إلى بعض الشيء. صحيح؟ مثلا يقال شك الجواهر في الإقد، شك الجواهر في الإقد معناه ضم بعضها إلى بعض ورتبها ونظمها. ويقال صحيح شككت الصيد، أو نقول شككت الصيد أو شككت الصيد. شككت الصيد عندما أقول شككت الصيد بهذا الكاف، كاف كلمة، معناه أنت رميته صحيح، وأخذت برجلها، وأخذت برجل الصيد، وضممت رجليه وأخذت في يده. فهو في أصل الوضع ضم الشيء إلى الشيء. فإذا قيل مثلا، يقول نقل إمام رازي في تفسيره في شرح كلمة الشك في موضع، قال فإذا قيل شك فلان في الأمور، فما معناه آنئذ؟ معناه أوقف نفسه بين شيئين صحيح، ولا يعرف أيها يريد، ولا يعرف أيها يريد. وهناك مفسر آخر على رأس المفسرين أيضا، وأيضا يعد من إمام المفسرين، وهو إمام القرطبي، تفسيره جامع الأحكام صحيح. هو يقول والشك في اللغة أصله الزيغ، فالشك يقبض الصدر ويزمه حتى يزيغه، فعنده هو في أصل الوضع والزيغ. وهناك مناسبة يسيرة يتقرب في المعنى إلى الشك بقاف قرشد. مثلا عندما قلت الشك وجمع الشكوك معناه صدر، وإذا قلت شق يشق بقاف قرشد
معناه أيضا صدعه وفرقه وكسره. فهناك متقاربة المعنى في بعض الأحيان في بعض المصطلحات. شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا ربي شكرا يا ربي شكرا. استخدم الله تبارك وتعالى هذه الكلمة في كتابه الكريم في 15 موضعا تقريبا، وهو في 4 معاني. في 4 معاني. مثلا قال في معنى التردد، قال الله تبارك وتعالى إن الذين اختلفوا لفي شك منه، معناه لفي تردد منه. أنا لا أقول هذه المعاني، إنما سجلتها هذه المعاني في كتابه موجب التأويل لألفاظ التنزيل ناقلا عن المفسرين. ففي معنى تردد وإن الذين اختلفوا لفي شك منه، يعني لفي تردد منه. وأيضا في معنى زيق والامترار. الزيق في معنى زيق أيضا في الامترار. مثلا قال الله تبارك وتعالى فإن كنت في شك مما أنزلنا، يعني فإن كنت في شك في امترار أو في زيق مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. فإذا استخدم كلمة ممترين في نفس الآية فمعناه الشك استخدم في معنى امترار. وأيضا قال الله تبارك وتعالى واستخدم في معنى الريب والارتياب. مثلا قال قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني، معنى في ارتياب من ديني وفي ريب من ديني. هذا أيضا نقله المفسرون في كتب التفاسير، وأنا نقلت من هناك وأقول لكم. نعم. وأيضا في معنى الشك نفسه، في معنى الشك نفسه. مثلا قالت رسلهم أفي الله الشك، فاستخدموا في معنى الشك أيضا في نفس المعنى. فإذا الكلمة شك بقافل كلمة في معنى امترار، في معنى تزلزل، في معنى تردد، في معنى امترار، وفي معنى ارتياب في القرآن الكريم وفي اللغة العربية عادة نستخدمها. ولكن الشك في أصل المعنى، في أصل الوضع، بعض ضم بعض الشيء إلى بعض أو الزيق. طيب. يا فؤادا بالختام ازدهرا، مذ حوى آي الكتاب نوره، جاوز الشمس وحتى القمر. فهنيئا طفلة القلب أيا، مقلة العين بلوغك الذرى، قد حباك الله أغلى من حجين، كم تمناها امرؤ ما قدرا. أثمر الجهد فاك الثمرا، يا فؤادا بالختام ازدهرا، مذ حوى